التمثيل والتقليد، اشوف واحد يقلد نفسه. ايوه بوريه سالم عشان بعدين يقلدني عشان يضحككم بس. قولوا له يا الله. شفت عندي بعطيكم مثل بالتمثيل. يلا مثل بالتمثيل. مثل بالتمثيل يا ولد احنا في نسخة عاهات، واحد يقلد نفسه، واحد يقول مثل بالتمثيل. مثل بالتمثيل. يلا هذا ماجستير. مثل بالحركة يعني، مثل بالحركة. مثل بالتمثيل، مثل بالحركة. ايوه حلو. الخبر في الجوف. لبيك. سالفة يسولف سالفة قديمة. يلا ركزوا مع صالح. 4 كلمات. 4 كلمات. 4 كلمات. الكلمة الثانية مشي. يمشي. من مشى على الطريق وصل، من سار على الدرب وصل، من جد وجد ومن سار على الدرب يلا يا وصل. سالم قوم. يلا خلاص سالم يقوم. يلا يلا بتقوم انت ولا اعطيك غيرها؟ دقيقة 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 يا ابو حمود. ما في شيء اسمه دقيقة. هذه 5 كلمات. من سار على الدرب وصل. الله اكبر. والله شتتنا. لا لا عيد. جاهز جاهز والله جاهز. محمود ما نمي. والله جاهز. يلا شباب. من خلاص اجل على ما هي بكلمة، 3 كلمات. ما نبغى يا اخي. على مين بكلمة؟ 3 كلمات. طيب يا شباب لا تقول 5 كلمات، قل 3 كلمات. امريكا. قولوا لا اله الا الله. قول اسمها زين. وانت قلت لا طلعت 3. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سالم سالم سالم. يلا اصبر شباب. 10 سنين في امريكا. هذا في واد الجاسر يعرف. سهلة. لحظة لحظة، حروف الجر معاها. هو يقوله. 6. كل مو انا يا كلمة ولد مفصلة. عشان طيب كل كلمة مفصلة. قبل شوي 4 هي 5. 6. 5 3. قط نظارتك تشوفها. الرابعة. بالضبط مرة قوية. يسقي. يزرع. من زرع حصد. من جد وجد ومن زرع حصد. وجد ومن زرع. جد وجد ومن زرع. او يعني انا قلت من زرع حصد ومن جد وجد، يعني ايش معنى؟ يطلع يلا. يلا يا او بدعير. قم عطنا. لا من زرع حصد. الدوس اللي لو جاوب خطأ من الحين. والله تعال تعال ارجع شوي. اذا جاوب غير المثل. ليش مو انا من جد وجد ومن زرع حصد. من زرع حصد. من جد وجد ومن زرع حصد. نفس انت اول شيء سويته من زرع. مثال الحكمة، المثل المثل مثل حكمة. يلا ماشي. الحين بعد شوي ابو سعد. خلني اتذكر. اللي على راسه بطحه الحين. لا لا ما مثلت. ما تمثل. سهل سهل سهل. كم كلمة؟ 4. ايش دراك؟ من اصابع يدك يا حبيبي الكبرى. غريبة كيف شفتها؟ من رأيها. خبز خبزتي. لا دقيقة. اعطى الخباز. يد واحدة ما تصفق. يد واحدة ما تصفق. وش الكلمة؟ كم رقم كم ذي؟ من فك. هو المثل كذا. ترى تشكيناه اول مثل تشكيناه بس غير. اول كلمة. غيرت غيرت. لا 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 ما غيرت ما غيرت. يا ساتر. اشكر فريق الدعم اللي جاب الجاكيت. يا ساتر يا ساتر. الله الله الله. وش ذا وش ذا يا عيال؟ عربيتين. وش ذا يا خماش انس؟ شو حركات؟ الله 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 الله. المثل اجلس اجلس. شكرا يوسف والله. ايه okay. في الملعب انت. يلا يا فيصل. ما دريت انه بتطول. عطنا الاولى وش هي؟ الاولى اسمك تسوي كذا ومثل عليها. الاولى يلا يا حبيبي. قاعد ساندويتش كلوب. يلا الكلمة الأولى. لا الكلمة الأولى. ها. خبز. يا اخي ايش خبز انتم؟ جوعانين. تصفيق. الخباز خبزه. تلزيق. اليد الواحدة ما تصفق. لا. استئذان. هذه هذه وش؟ يد. هذه يدين. كفين. سلام. البقى. كفين في الوجه. يا كمل ما عليك فيه كمل. كفين. حي. وين جيت؟ يفتح. خلوا على ذا. مفك. ليش؟ ايش ضبط؟ الفم. ينفخ. شباب اللي ايش ايش وشو وش يا عمر؟ عمر وشو؟ يداك او كتا وفوك اللي نفخ. رد على السلام واحد بس. يداك او كتا فرض كفاية وفوك واحد. نفخ. والله اللي كان نيتي اقول. لحظة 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 لحظة. يديك او كتا وفوك نفخ. وش شو هذه؟ هذا مثل. أول مرة أسمعها. لغة عربية فصحى. شنو هنا؟ انا اول مرة. شنو المثل؟ شنو؟ كتب فوق النفخ. يديك او كت وفوك نفخ. يلا جيب. والله اول مرة اسمعها. والله ما تعلموا تعلموا عربي معروف. فيصل. والله المثل. معنى يداك او كت. 6 كلمات. 6 كلمات. هي اللي سكت وفوك نفخ. حفر. لا من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. انا قلت. جاوبتك انا يا اخي. جاوبتك بس حتى طالع انا وشنو؟ افريكا. يلا ما جاوبت. من حفر اول. وسلم على سيدنا.